جينا اليوم باش نجربوا أشهر غازوز في تونس، هي العلامة التجارية بوغا. القرعة هذه شريتها ب27,000، يعني جاتني غالية بزاف، mais نجربوها ونشوف هل تستاهل 27,000 ولا لا. بسم الله. الذوق تاعها نعطيوه 10 على 10. les gaz تاعها ملاح. انا نفضلها malgré غالية، نفضلها على الكوكا، وندعم المنتوجات المحلية في الجزائر ولا في تونس على الكوكا. خوتي بارطاجيونا الفيديو هذا وديروا اعادة النشر و abonnez.